Bon، السلام عليكم، أزول فلاون. المباراة باقي هدفات، سما كما قالنا l'entraîneur، عطانا حطنا واش نديرو، سما طبقنا اللي قالنا نديرو، الحمد لله. سما مع التعب راك تعرف، fin stage وراك تعرف التعب، وكنا نونترينيو très quotidien، اونترينينا، سما كان عندنا charge بزاف، mais الحمد لله يا ربي. تشوف les matchs كملنا 1-1، درنا 3 mi-temps، 3 mi-temps 30 minutes، الحمد لله يا ربي. طبقنا اللي قالنا عليه l'entraîneur، وان شاء الله القادم افضل يا رب. كاين شويه على ال stage، كيف les conditions تاع ال stage تاعكم هنا في؟ كيفاش stage كيفاش؟ الاجواء تاع ال stage كيفاش؟ ايه، الحمد لله، les joueurs كاع ولاد فاميليا، سما كاع يخدموا، كاع حابين يخدموا، وكاع c'est jeune، الحمد لله. ان شاء الله يا ربي stage الاخر، ان شاء الله stage deuxième، نزيدو نقدموا اللي علينا، وان شاء الله نفرحوا الانصار اللي راهم يستناو فينا. اليوم راك dans un grand club، la JSK. Joueur يلعب مع النادي la JSK. هذا العام كان بزاف les joueurs اللي راحوا بزاف، ما راكمش خايفين من المسؤوليه هذه اللي راهي؟ ايه، bien sûr تخاف، mais ان شاء الله احنا نديروا اللي علينا، ان شاء الله باه نفرحوا هاد الانصار، ان شاء الله نجيبوا لهم titre ان شاء الله. Surtout avec Oui، ان شاء الله، احنا ماذا بينا سما les tribunes يعاودوا يتعمروا من جديد، باه au moins يزيدوا يعطونا une force لقدام، ان شاء الله يعطونا درجه لقدام. إيه، ان شاء الله اعطوهم حنا تاني واش راهم حابين وما نبخلوهم ان شاء الله. واش تقول les supporters تاع la JSK؟ تقول لهم بيليه ما تعرفش بيليه ولا والو؟ والله. والو والو. والو والو، مازال راني شوي شوي. شحال راه كان joueur. إيه، يعني نتعلم شوي شوي بس. نقولوا مازول. ايه، ازول فلاون، هذا واش حافظ القبيليه، نعرف اماك، نعرف ازول فلاون، نعرف بصح هضره اخرى. ايه، ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله خطره جايه نهضر لكم قبيليه. يعطيكم الصحه.